اهلا بكم اعزائي الكرام في برنامجكم الجديد اللي معودناكم عليه على قد الحال. اليوم معانا ضيفة مميزة، ضيفة مخصصة، غليظة وطويلة، رقيقة وأسيرة، مشيانة ورجعانة، على ما تقول هي مميزة بتشرملها. أنا الحين ما بعرف التشرميل، أنا آخر مرة كنت في المغرب سمعت على أن التشرميل هو اللي يشرملوا به الحوت، هو اللي يشرملوا به الدغميرة. اليوم راح نشوف معانا التشرميل على حقه وطريقه. تفضلي معانا يا فاتي. نقولوا عادية، شنو القضية؟ خلوك. فاتي تفضلي. ابو راس، ما فهمتيش التراث، امين TGV. تفضلي يا فاتي، ما معناش وقت. سمحي لي الساطة، كنت كنتمزك الشر كبي اتاي. واش الدريات هانية؟ كلشي مزيان؟ لكم وحشة بنات دربي. dédicace لعشيرتي شي ميكسة مهبولة، و dédicace اخر لحبي الواحد والاخر عبود النقطة، نموت عليك، هاكا قلب عليك يا حبي. يا خرابي، ممكن نبدا؟ احنا متاخرين على الجمهور. نقدم لكم راس الدريات، معكم فاتي لا دوستا، ودايره في الموقع الازرق اونترجومي نار في زمان مظلم. سمحي لي اختي، بغيت ندير dédicace من هذا المينيبار، الله يكبر بك الفريده. نشكي على ربي هو العالم بيا، اما بنادم عطينا غير النفاق. message envoyé. انت يا فاتي ايه الكلام ده؟ انا ولا الجمهور المصري ما فهمنا منه ولا حاجه، اتكلمي مظبوط يا حبيبتي. اختي وحبي، انا نساك شي حاجه مستحيله، نموت عليك، وكما صوفتيني بهذا البرنامج عمرني نسى خير عشيرتي بشرى المصرية. هي انا نفسي اتعلم الطبخ المغربي، يلا نبتدي. واخا بشوي عندنا السلطانه نبداو. dédicace الوالده اللي علمتني هاد الوصفه، داك الشيء شبق عباق. لو بغيتي دوزي الامتحان ديال الطيابه الساطه تعاودي معايا هادشي اللي تنقول لك، حيت هذا هو الامتحان. عاودي مع ابا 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 غريرة ابا غريرة ابا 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 بوطة ابا تبوتة. زيدي كملي معايا. أزا أزا أزعلوكن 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 أزعلوكن. أتى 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 أتكتوكة أتكتوكة. هنا بالسطر ديال عشيرتي داكشي سبيد ما شاء الله. مرة تضحكني فاتي يا جماعة الخير، والله تضحكني، كلامك مرة حلو. انت ولا الشعب المغربي احنا نحبوكوا قوي. نستقبل معانا اتصال. السلام عليكم اختي. الو. كتسمعيني؟ اتفضلي يا حبيبتي، بنسمعك. شكراً. اتفضلي. معك طازة من المغرب. احلى ناس، ناس المغرب احلى ناس. اتفضلي حبيبتي. بغيت ندير message لختي فاطي، انا من القليعه، تنموت عليك وتعجبوني داك الشي اللي كديري. ممكن ديري لينا الوصفه ديال بيل بيل، كيبغيها راجلي بزاف في السحور، قولي لي كيفاش كيطيبوها الله يحفظك، كنبغيك بزاف فاطي، تنموت عليك. سمحي لي يا اختي بشرى، ما كانت تخليني انا نجاوب على هاد الخطنه. اجي نقول لك اخو دريه، بيني وبينك، واش دابا تيجي وقلتي البيل بيل، واش عرفتي وين تبداي وين تسالي؟ واش عندك قوامو؟ والبيل بيل واش عرفتي باش يوجد؟ راه خاصك ترد الزيت دايره 80 درهم، راه خاصك كيلو ديال الكرافيط داير 2420 درهم. واش جيتي وقلتي غادي نضرب البيل بيل؟ واش شي بغيتي خلطه الراجل تكمليها في نهار؟ واش شي مريضه؟ واش شي حمقى؟ ولا لا يا بشرى، فاطمة، هادشي انت عصبوني جاية يا بشرى، تحكمي خليني ولا نكمل معاها إيه؟ بشرى. بشرى ساكتي، خليني نكمل معاها باش ما نجيش لك انت يصدق ضاربك بشي بنت. سولتي امك على هاد الوصفه؟ لا. سولتي خوتك؟ لا والو. سولتي عماماتك؟ صراحة لا. واش دخلتي تفرجتي في اليوتيوب وقلبتي عليها وما قلبت في لقيتيهاش؟ اليوتيوب وما لقيتش، عيط ما نقلب ما لقيتش، خفت بالتقلاب. لا اخويا دريا، لا هذا غلط، ما تعاوديش ديريه، حيت لا دخلتي تفرجتي في اليوتيوب كاينه شي مقاطع لا حرام الله ما مزيانيش ليك، وغادي يخرجوا عليك ويخرجوا على وليداتك بحال عوج النيف وعندك البدويه، هاد الناس اللي عندهم الحموضه. ولات موضة عند القراوده. ما تعاوديش ديري هاد الغلط اخويا ديري باش ما نجيش لدار. صافي اختي فاطي، صافي ما يكون خاطرك، صافي. مزيانة. bye bye. يلا تهلا يا الساطة، وما تعاوديش تقولي نطيب البيل بيل. تيجي فيها اختي باشا، انا دلوقتي بقى واعرة. يا فاتي، انت جاية تهزري ولا تنبستي ولا تضحكي ولا شو؟ هذا مكان شغل، مو مكان عشان تهزري فيه وتمثلي لينا فيه دور الشرمولة. اختي بشرى، شكون قبل انت تتناضي فيه؟ واش تدوخي ولا مالك؟ كيفاش شرموله ما شرموله؟ والله ما اختي شرموله ولا شرموطه. شو هالكلام؟ شو هالكلام يا ديانا؟ شو هالكلام؟ شو احنا كاع؟ انت على ايه تتكلمي يا بنتي؟ على ايه تتكلمي؟ كما يقولون المغاربه، والله لا بقت فيكي، والله لا بقت فيكي يا صفريطة اللون. نعتذر عن هذا الازعاج اللاحق في هذا البرنامج الجميل والمتواضع. نعتذر عن هذا العدم التقني، ونلتقي في الحلقة المقبلة في البرنامج اللي تعودناك عليه على قد الحال. من هاد القرع نقصدوا ليه راسو. سمحوا لنا الدراري، سمحوا لي الدريه. شنو كاين؟